Salam alaikum. Alors, d'abord, l'exercice concernant la première unité de l'ATP, le muscle, etc. Li istafdou filière PC et SVT. Alors, bismillah. Le PO est une substance utilisée pour le dopage par certains sportifs du marathon afin d'améliorer leur performance. Pour éclaircir comment cette substance permet aux athlètes d'améliorer leur performance, on propose les données suivantes. Donc كي قلت لكم ماشي الا جبتوا شي كلمه ولا شي ماده جديده تخلعكم، راه عطاك شنو قال لك، ديما سطروا على لي مو كلي. او بي او قال لك هو واحد الماده اون سبستانس كتستعمل في لو دوباج ديال سيغتان سبورتيف في لي ماراثون، يعني كمنشطات دوباج هما منشطات كيستعملوهم لي سبورتيف في الماراثون ايتترا باش يحسنوا من الاداء ديالهم. Pour éclaircir comment cette substance permet aux athlètes d'améliorer leur performance, باش نعرفوا كيفاش هاد الماده هادي كتحسن من الاداء ديالهم، اجي نشوفوا هاد لي دوني. Alors le muscle squelettique est formé de deux types de fibres, 1 et 2. قالك المسكل فيه جوج انواع ديال لي فيبر، رقم 1 و 2، dont le nombre est différent chez les sportifs selon leur spécialité. يعني العدد ديال هاد لي فيبر كيختلف من سبورتيف لاخر على حسب سبيسياليتي. حنا نفهموا هادشي. Le document 1 Figure 1 présente quelques caractéristiques des fibres les plus abondantes الأكثر وفرة وأكثر تواجداً chez les sportifs spécialistes des courses de longue ou courte distance. يعني غنشوفوا les sportifs اللي كيجريو مسافات طوال واللي كيجريو مسافات قصار شنو les fibres اللي عندهم كثرة، واش واحد ولا جوج. Le document 1 Figure 2 présente le rôle de deux enzymes musculaires LDH ou MDH caractéristiques des fibres musculaires. يلا جي ندرسوا لي دوكيومون ديالنا اصلا لي ريبونس كاملين غنجبدهم لي دوكيومون. فوالا. alors شنو عندي هنايا propriété des fibres musculaires الخاصيات ديال les fibres musculaires. هنا les fibres musculaires les plus abondantes chez les athlètes de grande distance. donc اللي كيجريو مسافات طوالين عندهم fibre 1 type 1، و les fibres اللي متواجدين بكثر عند les athlètes de courte distance اللي كيجريو مسافات قصار هما fibre 2. اجي نشوفوا شنو المميزات ديال fibre 1 وديال fibre 2، يعني البروبريتي ديال les fibres musculaires. alors fibre 1 اللي كيكونوا عند هاد الناس اللي كيجريو مسافات طوال nombre de capillaires sanguins. دوخنيش انا كابيلار سانغان يعني دم، يعني عروق دمويه entourant les fibres اللي كيتواجدوا حدا لي فيبر، عندهم عروق دمويه كثيره حدا هاد لي فيبر. اما فيبر 2 عدد العروق الدمويه قليل. concentration de l'énergie LDH ماشي l'énergie l'enzyme concentration لان هما قالوا لك هنايا enzyme LDH و MDH. donc هنايا la concentration ديال l'enzyme LDH قليله فيبر 1 وكثيره فيبر 2. MDH بالعكس كثيره هنا فيبر 1 قليله فيبر 2. nombre دي ميتوكوندري كبير هنا وقليل فيبر 2. دونك هذا دابا انا غير كندرس مع راسي لي دوكيومون وعاد نشوفوا لي كيسيون. هنا ملي كنمشي نشوف فيغور 2 عطيني لاسيد بلوريفيك وعطيني جوج ديال لي فوا، جوج ديال الطرق. عطيني هنايا قال لك هذا لاسيد بلوريفيك يقدر ياثر عليه انزيم ام دي اش، ومن كيخدم لنا في هاد لا فوا هذه كتخدم لنا انزيم ان دي اش كتكون عندنا الكونسوماسيون ديال اش 2 زو، كتكون عندي 5 ار كتحول ار اش 2. ففي التمارين غتشوفوا ار اش 2 اولا بعض المرات كيديروا تي اش 2 فكيقصدوا بها الان ا دي اش بلس والاف ا دي اش 2، فعوض يكتبوا لك ان ا دي اش بلس اف ا دي اش 2 كيعوضوها بار. دونك ديما ار اش 2 يعني الان ا دي بلس تحولت الان ا دي اش بلس والاف ا دي بلس تحولت الاف ا دي اش 2. وهنا عندي الطرح ديال سي او 2. دابا انا غير مع راسي فين كيكون عندي التكون لوكسيدا لا ريدكسيون مهم التكون لا فورماسيون ديال لي ان ا دي اش بلس والاف ا دي اش 2 وتيكون عندي فيه الطرح ديال سي او 2. دونك هنا التكون لكميه كبيره ديال لي ان ا دي اش انت عندك 5 والطرح ديال سي او 2 بيان سور هادشي كيكون في لا فوا دو لا ريسبيراسيون، لان هاد الان ا دي اش بلس من بعد فين غتمشي غتمشي لاشين ريسبيراتوار وتحول ا تي بي. هنايا لا هنا كيبان لي العكس ار اش 2 تاكسدات لا سوبي لوكسيداسيون تفككات وعطاتني ار. فهنايا لوكسيداسيون ديال ار اش 2 نشوفوا في الاخير شنو تكون اسيد لاكتيك، ولونزيم اللي كيخدم لنا هادشي هو سميتو ال دي اش اللي دار لنا هاد التفاعلات هاد لي رياكسيون. فاون فوا بان لي اسيد لاكتيك يعني هاد لا فوا هادي سي لا فوا دو لا فيرمونطاسيون، بالضبط لا فيرمونطاسيون لاكتيك، وراحنا عارفين باللي كيكون عندنا فيها لوكسيداسيون الاستهلاك ديال ان ا دي اش بلس.
هو هنا قالك ريسبتور ديدروجين ريدوي ريسبتور ديدروجين اوكسيدي. دونك هنايا كيقصدوا بهاد الريسبتور راه ان ا دي اش والاف ا دي اش في الحاله هادي مع ان ا دي اش. فوالا دونك دابا من درسنا الدوكيومون ديالنا باش نشوفوا لي زوطخ دوكيومون و لي كيسيون. زادوكم ان اوتر دوكيومون قالك هنا dans le cadre du traitement de l'hépatite الناس اللي مرضين بالكبد l'hépatite واحد لا مالادي le docteur prescrit à ses patients un médicament كيعطيهم واحد الدواء باش يداويهم هذا المرض اللي سميتها لا ريبافيرين. ce médicament peut causer des effets secondaires. راكم عارفين اي دواء عنده الجوانب عنده les effets secondaires indésirables c'est-à-dire مفهومه يعني الاعراض الجانبيه اللي كيكونوا سلبيين. الوغ هنا هاد لي زيفي سكوندير ديال هاد الدواء شنو هما؟ كوم لانيمي فقر الدم dû à une diminution du nombre de globules rouges. يعني الناس دابا كيشربوا الدواء باش يداووا هاد ليباتيت ولكن الاعراض السلبيه ديالو انه كينقصوا ليهم العدد ديال الكريات الحمراء وبيان سور لا نقص عدد الكريات الحمراء فكتجيهم لانيمي فقر الدم. الوغ بور ايفيتي سيت ايفي سكوندير باش الطبيب يتفادى الباسيون ديالو انه يكون عنده هاد ليفي سكوندير فشنو كيعطيه لو ميدسان il conseille à ces maladies de prendre la ribavirine accompagnée de EPO. Donc كيعطيهم ribavirine باش يداوي لهم هاد لا مالادي وباش ما تجيهمش لانيمي كيعطيهم هاد الماده يتناولوها او ميم طون اللي هي EPO. وحنا شفنا في البدايه التمرين بان EPO شنو الدور ديالها انها كيستعملوها كمنشطات في هادوك لي زاتليت في الماراثون. دونك خصنا نحاولوا نفهموا هاد الشيء كامل شنو العلاقه بيناتهم. Alors d'abord en exploitant le document 1, déterminer le rôle des deux enzymes LDH et MDH en précisant le lieu de leur action dans la cellule. Alors هنايا في les exercices ديال l'ATP le muscle etc. ردوا البال هاد لون اكسبلواتون. دابا في الامتحان الوطني ولاو كيديروها اون غرا كيوركوا عليها باش كيرد ليها البال التلميذ. فهنا اون اكسبلواتون من الاحسن انكم ديروا اون بوتيت اناليز لان كيكون عليها النقطه ديالها بعد المرات كتوصل حتى للنقطه ايتترا ديروا اون بوتيت اناليز ديال لي دوكيومون عاد تمشي تجاوب على السؤال اللي هو ديتيرميني ايتترا. دونك اون اكسبلواتون فقط هاد الكلمه هادي من الاحسن انكم ديروا غير اون بوتيت اناليز ما تبقاوش تدخلوا في لي ديتاي. اجي نشوفوا كيفاش. دونك هنايا من غنجي ندير اون بوتيت اناليز شنو غادي نقول voilà. غنبدا figure 1 de point. On remarque que les fibres ماشي بالضروره تكتب ديك on remarque. Alors les fibres les plus abondantes chez les athlètes de grande distance sont les fibres de type 1 qui contient un nombre très élevé des capillaires sanguins, une concentration forte de MDH et un nombre très élevé de mitochondries. Alors que les fibres les plus abondantes chez les athlètes de courte distance sont les fibres de type 2 qui contiennent une concentration très forte de l'enzyme LDH mais avec un nombre faible des capillaires sanguins et un nombre faible des mitochondries. لاحظتوني شنو درت؟ قريت الجدول بحال حولت الجدول لان بوتي باراغراف. هذا عنده كذا وكذا وكذا وهذا عنده كذا وكذا وكذا. صافي ما تشرح ما تفسر ما والو. اناليز قراءه لي دوكيومون. نرجع للسطر ساليت مع فيغور 1 نرجع للسطر وعندي فيغور 2 دو بوين. La figure 2 représente deux voies de la dégradation de l'acide pyruvique. Une voie où on a l'intervention de MDH avec la formation de 5RH2, H2O et CO2, alors que la deuxième voie, on a l'intervention de l'enzyme LDH avec l'oxydation de RH2 en R et la formation de l'acide lactique. قريت هذه عندي فيها كذا وكذا وهاد لا فوا هاد الطريق هذا عندي تكون فيه كذا وكذا. صافي ما تكثروش لي ديتاي في لي زاناليز. فوالا دابا من درت لاناليز عاد نمشي نجاوب على السؤال. بوتيتا déterminer le rôle des deux enzymes LDH et MDH en précisant le lieu de leur action dans la cellule. عطيونا شنو هما لي رول دي deux enzymes LDH ou MDH. هذا السؤال الأول. En précisant le lieu de leur action dans la cellule. وغتعطيونا en précisant المكان ديال التأثير ديالهم في لا سيلول المكان. Alors نمشيو نشوفوا شنو هو لو رول ديال هاد لي زونزيم. Alors ملي كنمشي نشوف هنايا دونك هنا
نبداو ب MDH. Donc l'enzyme MDH, il intervient dans la dégradation de l'acide pyruvique dans la voie de la respiration. لأن راه شرحت قبيله فاش قلنا باللي فين كيكون عندي لا فورماسيون ديال RH2 اللي هما NADH و FADH وكي يكون عندي الطرح ديال CO2 ديال H2O فهادشي كامل تيكون عندي في لا voie de la respiration. Donc غتقول بأن le rôle de MDH de l'enzyme MDH, son rôle est l'intervention dans les réactions de la respiration, de la voie de la respiration, la respiration cellulaire. Alors que l'enzyme LDH, fin كيبان لكم دخل لينا في la fermentation. Donc son rôle est l'intervention dans les réactions de la fermentation lactique. أنا عطيت دابا le rôle ديال MDH و le rôle ديال LDH. إوا دابا قال لك عطيني المكان فين كيأثروا. إوا ملي تنقول لك la respiration فين كترى لنا le phénomène de la respiration كترى لنا في الميتوكوندري. دونك غترجع سطر وغتقول بحال الجمله اللي قال لكم le lieu de l'action de l'enzyme MDH la mitochondrie وترجع سطر le lieu de l'action de l'enzyme LDH ايوا هنايا شنو لو ليو ديال LDH راكم عارفين بان لا فيرمونطاسيون كتبقى لينا في اليالوبلازم. دونك غدير 2 يالوبلازم. نمشيو دابا نكملو la question petit b. Déduire la nature des réactions chimiques productrices d'énergie chez les athlètes des courtes et longues distances. Donc déduire la nature des réactions chimiques productrices d'énergie chez les athlètes des courtes et longues distances. عطيونا شنو la nature ديال les réactions chimiques اللي كينتجوا لنا الطاقه عند les athlètes اللي كيجريو مسافات قصيره واللي كيجريو مسافات طويله. دونك هنايا غنمشي وغنشوف هنا. الوغ هنايا اللي نبداو اللي كيجريو دو لونغ ديستانس شنو كنلاحظ عندهم لونزيم MDH هي لا كونسونطراسيون ديالهم اللي كثيره. وملي كنقول انزيم MDH حنا شفنا بلي انزيم MDH il intervient dans la voie de la respiration. زائد شنو كيبان ليا عندهم النومبر دي ميتوكوندري كثير. ملي كنقول ميتوكوندري كثير يعني ان راه اللي خدام بزاف لا رياكسيون خدامه بزاف هي ديال لا ريسبيراسيون سيلولير. دونك هادو جوج ادله باللي لا ناتور ديال لي رياكسيون اللي كيعطيوهم لينيرجي هاد لي اتليت دو غراند ديستانس سي لا ريسبيراسيون سيلولير. وملي كنمشي نشوف دابا لي زاتليت دو كورت ديستانس كنلقى بلي شكون اللي عندهم نسبه كثيره لي زونزيم هي ال LDH. وهنا ال LDH شفنا بلي كدير لنا لا فيرمونطاسيون زائد ان لو نومبر دي ميتوكوندري قليل. دونك ما خدام عندك عدد قليل لي ميتوكوندري يعني راه اللي غيكون لا ريسبيراسيون ما تكونش خدامه بزاف وغتكون تتعوض بلا فيرمونطاسيون. دونك هنا شنو قالوا لنا في السؤال ديدوير. يلا ها نتوما شفتوا مين قال لك ديدوير ما غتفسرش ما غتبقاش تقول له لان كون قال لك جوستيفي ديك الساعه غتقول له هادشي اللي قلت لك ماتنون لان هذا عنده ميتوكوندري بزاف لان هذا عنده انزيم MDH كونسونطراسيون ديالو تري إلفي غتعطي هاد لي جوستيفيكاسيون. الوغ كو هنا لا ملي تيقول لك ديدوير استنتج غتعطي فقط غتكتبها لك les réactions chimiques productrices de l'énergie chez les athlètes de courte distance 2 points وترجع ما علينا 2 بوين وترجع شنو كنا اكتشفنا بان سي لا فيرمونطاسيون لاكتيك دير 2 بوين فيرمونطاسيون لاكتيك وترجع تقول la réaction chimique productrice d'énergie chez les athlètes de longue distance نقطتين la respiration cellulaire. صافي ديدوير كتكتب فقط الجمله. alors السؤال الاخير en se basant sur les données du document 2 عطاك منين تجبد الجواب ولي دوني بريسيدونت يعني تعتمد على هذيك اكثر ونعتمدوا حتى على لي دوني بريسيدونت. اكسبليكي لو مود داكسيون طريقه العمل ديال EPO sur les performances des athlètes de grande distance. شرحوا لينا كيفاش كتاثر هذيك المنشطات EPO على الاداء ديال هاد لي زاتليت دو غراند ديستانس اللي غيجريو مسافه طويله علاش كيبداو يتناولوا هاد المنشطات EPO. الوغ ملي كنجي نشوف هنا لو دوكيومون 2 شنو قال لك بان الطبيب من كيعرف بان المريض ديالو غيتناول ديك ريبافيرين وغادي تنقص له العدد الكريات الحمراء كيعطيه يشرب او ميم طون EPO. يعني في رايكم علاش عطاه EPO؟ باش يريغلي داك البروبليم. شنو هو البروبليم؟ انهم كينقصوا ليهم لي غلوبول روج. يعني علاش عطاه EPO؟ باش يتزاد ليهم
les globules rouges. Donc من هاد le texte هذا كنفهم بهاد la substance EPO, son rôle c'est augmenter les globules rouges, le taux des globules rouges chez هاد les patients, عند هاد الناس اللي مرضين. لان قلنا الغيبافيرين كتنقص لهم لي غلوبول روج، فكيعطيهم الاو بي او باش تطلع لهم العدد ديال لي غلوبول روج. ايوا في رايكم من غيشربها ان اتليت ما مريض ما والو، واحد المتسابق تيوجد الماراثون، الا مشات تشرب هاد او بي او شنو غيوقع للجسم ديالو؟ غيتزادوا ليه العدد ديال الكريات الحمراء. ايوا الا ولا عنده ان تو تري زيلفي ديال لي غلوبول روج. اشنو تنعرف انا على لي غلوبول روج؟ لي غلوبول روج عندهم الدور ديالهم الاساسي سي كيل ترانسفير لوكسيجين، كيهزوا الاكسجين لي بومون وكيديوه لعند لي سيلول ديال لو كور كامل. ايوا كل ما كان عنده هاد لاتليت هاد المتسابق كل ما كان عنده ان تو تري زيلفي ديال لي غلوبول rouge، يعني لي سيلول ديالو غيوصلهم ان تو تري زيلفي ديال l'oxygène. الا وصلوا ان تو تري زيلفي ديال l'oxygène ça veut dire quoi? Ça veut dire que les cellules الا وصلهم l'oxygène بزاف غيبقاو يديروا le phénomène de la respiration. ou الا داروا phénomène ديال la respiration pour produire de l'énergie, ils vont produire une grande quantité d'énergie. راكم عارفين la respiration molécule وحده الجلوكوز كتعطينا 38 ATP، وبالتالي من غتكون عندهم une grande quantité d'énergie هادشي غيسمح لهم انهم يقدروا يجريو مسافات طويله بيسكو عنده انرجي كبيره وكثيره. دونك دابا الا فهمتوا هادشي اللي شرحت غنركبوا الجمله ديالنا. دونك شنو قالوا لنا؟ نشرحوا شنو التاثير ديال او بي او على لي زاتليت، على لا بيرفورمانس الاداء ديال لي زاتليت دو غراند ديستانس. دونك on va dire que d'après le document 2 la substance EPO augmente le taux des globules rouges, et donc les athlètes de grande distance après leur consommation de cette matière ou de cette substance EPO, leur taux de globules rouges va être augmenté dans leur corps. Ces derniers, les globules rouges, ont un rôle dans le transfert d'oxygène vers les cellules du corps. Ainsi, les cellules vont être approvisionnées, vont être approvisionnées d'une grande quantité d'oxygène, ce qui va leur permettre ce qui va leur permettre de réaliser les réactions de la respiration cellulaire et de produire ainsi une quantité importante d'énergie qui va permettre à ces athlètes de courir de très grandes distances.